العشق يعني السينابون، يعني حاجة كده بتفصلك عن العالم. طعم خطير، عملتهولكوا قبل كده بس المرة دي بتركات هتخليه أحلى وأحلى وأحلى. تابعي معايا الفيديو عشان كل حتة في الفيديو فيها تفصيلة مهمة، وفيها حاجة هتخليكي تطلعي السينابون بتاعك أحلى من سينابون رولز نفسه. بصي يا ستي، انا اتبعت في الطريقه دي طريقه المقادير بتاعت اي حبيب في العجينه، وبتركات كده صغنونه زودتها عليها، بصراحه ادتني نتيجه رهيبه. ده شكل السينابون بتاعي، وانا بحط عليه صوص اللوتس. انا بعشقه بصوص اللوتس يا جماعه، مع شويه عين جمل، حاجه كده فظيعه. احنا بنجيب الاول نص كوبايه ميه، بنحطها على النار مع معلقه ونص دقيق، ونبدا نقلبها لحد لما هتتقل معايا. بصي انا كل ما بقلب وهي على النار كل ما بتتقل، انا بحطها على عين صغيره وبفضل اقلب كده لحد ما بتتقل معايا، وبتبقى عامله زي المهلبيه التقيله كده، زي عجينه خفيفه اهي. بصي كده خلاص تقلت معايا. العجينه اللي انا بعملها دي بتشتغل مع العجينه بتاعتي زي المحسن، بتديني نتيجه هايله. بحط يا ستي كوبايه سكر، وبحط عليها معلقه من دبس التمر، وبيبقى كده عندي سكر بني. طب انا لو عندي سكر بني هستعمله على طول، طب لو مفيش دبس رمان هحط بداله عسل اسود. يبقى انا اديتلك كل البدايل اهو. انا بحتاج كوبايه سكر علشان احشي بيها. السكر البني موجود يبقى خير وبركه، مش موجود ببدا ان انا استبدله زي ما انت شفتي كده، بان انا احط معلقه دبس رمان او معلقه عسل اسود على السكر. كده خلاص بقى السكر بتاعي جاهز. بحط عليه يا ستي معلقه ونص من القرفه الناعمه، ويا ريت تجيبي نوع قرفه كويس. وبحط معلقه كبيره من النشا. النشا بتعمل ايه؟ بتعمل توريق للطبقات بتاعتي، تخلي الطبقات بتاعه السينابون ما تلزقش في بعضها. دي برضو تركاية بصراحة من تركات يا حبيب. انا جبت بقى الخميرة بتاعتي، دوبتها في 60 ملي من المية، معلقة خميرة كبيرة ومعلقة سكر. زي ما انت شفتي المعيار بتاعي 60 ملي، انا حطيت ال 60 ملي وحطيت فيه المية بتاعتي دي. طب انا لو ما عنديش المعيار ده هحط ربع كوباية مية، اللي هي المج العادي بالمعيار بتاعي ده اكبر واحد في مقاس المعايير ده على فكرة. طب المعايير ده رخيص يا جماعة. حطيت 3 كوبايات ونص دقيق، 3.5 دقيق. وحطيت معاهم المعيار اللي هو 120 ملي ده زبادي. احتاجت معايا في الاخر معلقه دقيق، فانا ممكن احط 100 ملي زبادي بس، اللي هو نص كوبايه زبادي. حطيت بيضتين، وحطيت الفانيليا بتاعتي، وحطيت ربع كوبايه سكر، وحطيت العجينه بتاعتي بعد ما بردت اللي انا عملتها على النار. وهحط الخميره بتاعتي كده زي ما انت شايفه، وهبدا ان انا الفهم. تمام. انا معايا كمان ربع كوباية زبدة، وعليها معلقة، اللي هم 75 جرام زبدة. حطيت الزبدة بتاعتي اهو، وابدأ بقى اعجن العجينة بتاعتي كويس قوي. طب انا ما عنديش عجانة يا ام انس، ابدأي اعجني بايديكي، ما عنديش اي مشكلة. بس انا يعني بصراحة الاعصاب عندي مش مظبطة، فانا بعجن على العجان، عشان على ما بعجن بتبقى رقبتي تعبتني جدا. فربنا يخلي العجان يا رب. المهم بتبدأي تعجني، بياخد وقت في العجنه يا جماعه. اخدمي عجينتك هتاخدي السينابون ما حصلش. هنبدا ان احنا نختبر العجينه دي ونشوف العجينه مظبوطه ولا مش مظبوطه. انا مسكتها كده لقيتها ما بتلزقش في ايدي، بس العجينه لسه محتاجه تتخدم. خدمتها شويه لقيتها طريت قوي وبقت بتلزق في ايدي. حطيت لها معلقه واحده من الدقيق، وبدات ان انا المها بالدقيق كده زي ما انت شايفه، لحد لما العجينه بتاعتي هتتلم معايا وتبقى تمام. اخدت مني عجن حوالي 8 دقايق ل 10 دقايق، يعني اخدت مني مده كويسه على ما العجينه بتاعتي بقت مخدومه وبقت طريه وبقت بالشكل الجميل ده. هبدأ ان انا بعد كده بقى الم العجينة بتاعتي وهنزلها على شوية دقيق مرشوش. بص يا ستي، الاداة دي بتلم العجين من البولة كويس قوي. وابدأ الم العجينة بتاعتي كده واخليها كورة كده. بصي عجينتي قد ايه ناعمه وطريه وجميله. وهرش بقى البوله بتاعه العجان بتاعي شويه دقيق، واحط العجينه بتاعتي تخمر. الجو ساقعه، حطي العجينه بتاعتك دي في فرن البوتاجاز او تحت اللحاف، مفيش مشكله. بعد ما خمرت بالشكل اللي انت شايفاه ده، جبت ده مفرش زبده بيتغسل، رشيت عليه دقيق، وبدات ان انا افرد العجينه بتاعتي عليه. في كل مره انا بحط فيها دقيق بتحطي رشه صغيره. حافظي ان انت ما تحطيش دقيق كتير علشان ما يختلطش بالعجينه ويبوظ لك المقدار بتاعتها ويخلي العجينه بتاعتك ناشفه. ابدا ان انا افرد العجين بتاعي في الاتجاهات يمين وشمال على المفرش بتاعي، لحد لما اخليه مستطيل على قد ما اقدر. هيبقى تقريبا مستطيل 40 في 60. يعني انا حاولت ان انا اظبط فيه على قد ما اقدر ان هو يبقى رقيق عشان يديني طبقات من السينامون رولز
مظبوطه. ده شكله اهو بعد ما فردته. جبت يا ستي 3 معالق زبده كبار كده بدرجه حراره المطبخ سايحين، ما تبقاش طالعه من التلاجة، وتبداي ان انت تفرديها بالشكل ده. لو انت بتعملي السينابون في الصيف فدرجه حراره المطبخ بتبقى عاليه، طبعا الزبده بتبقى سايحه جدا، فبنبدا ان احنا ايه، نخليها بارده شويه، ما تبقاش ساقعه قوي ان احنا مش عارفين نفردها، وما تبقاش سايحه خالص عامله زي الزيت. بفرد الطبقه بتاعه الزبده بتاعتي كده، انا مش بحب اكتر زبده، بحب اخلي طبقه الزبده طبقه معقوله كده، وابدا ارش خليط القرفه بالسكر بالنشا بتاعي زي ما انت شايفه لحد لما اخلص الخليط بتاعي كله. خدي بالك ان انا الناحيه اللي هقفل عليها في الاخر ما حطيتش عندها قرفه ولا سكر. ليه؟ علشان العجينه بتاعتي تلزق من الاطراف وما تتفتحش مني. بالنشابه زي ما انت شفتي كده، حاولت ان انا ابطط السكر في الزبده بحيث ان الزبده تشرب السكر والخليط ده ما يقعش من السينامون رولز بتاعي وهو في الفرن. وابدا ان انا الف الرول بتاعي بالشكل اللي انت شايفاه ده، وفي الاخر بجيب نقطتين ميه، بصي بحطهم كده في الاخر وبقفل عليهم الرول بتاعي. نقطتين الميه دول فايدتهم ان هما بيخلوا العجينه بتاعتي تلزق في بعضها، والسينابونات بتاعتي ما تتفتحش، الاطراف بتاعتها ما تتفتحش. انا لقيت العجينه طريه شويه وبتلزق مني، رحت رشه تحتها شويه دقيق زي ما انت شفتي كده، وهرجعها عليهم. طبعا دي كلها خطوات مهمه جدا، وانتي بتقفلي السينابون بتاعك حاولي ان انتي بايدك تضغطي على كل لفه لما تلفيها، علشان خاطر ما يطلعش مهوي ويطلع الطبقات فاصله عن بعضها. بظبط الرول بتاعي كده، احاول ان انا اخليه كله سمك واحد، وبعدين بعمل ايه بقى يا ستي، بقطعه يا اما بالسكينه يا اما بالفتله. بصي لو بالسكينه بالشكل اللي انت شايفاه ده كده، وبالراحه حاولي تخليه كله سمك واحد، اللي هو تقريبا عرض صباعين، تحطي صباعين كده وتقيسي. بدهن الصينيه بتاعتي زبده وببدأ ارص فيها. بقطع بقى بالفتلة، انا بصراحة بحب تقطيعة الفتلة اكتر، بجيبها من تحت لفوق عكس بعضها زي ما انت شايفة كده اهو، بتطلع معايا متساويه وجميله. ببدا ان انا ارصها في صينيه مدهونه زبده كويس قوي. ممكن لو انا الصينيه بتاعتي ألمونيوم عايزه احط تحتها ورق كب كيك او ورق زبده، مفيش مشكله. المقدار ده طلع لي 11 وحده سينابون حجم كبير. بصراحة المقدار هايل، والعجينة مخدومة وطرية وحلوة جدا. هتطلع معايا السينابون هش وجميل. دي المقادير بتاعتي اهي، طلعت 11 واحدة ما شاء الله. غطيتهم وسبتهم لحد لما بدأوا يخمروا، والدنيا بقت تمام حوالي نص ساعة. طبعا نوع الخميرة بيختلف، ودي شكلها وهي في الفرن بدأت ترتفع وتنتفخ، هديها لون من تحت ولون من فوق. بجهز الخليط بتاعي عبارة عن معلقتين زبدة، معلقتين سكر، معلقتين جبنة كريمي، ومعاهم معلقتين لبن. الخليط ده بقى لازمته ايه؟ الخليط ده اول السينابون بتاعي ما بيطلع من الفرن ببدا احط عليه الخليط ده، لقيته تقيل شويه بزوده معلقه لبن. بحط الخليط ده بقى على السينابون، السينابون بيشربه اول ما يطلع من الفرن وبيديني نتيجه رائعه. الصوص ده كده بيتناغم مع السينابون. تخيلوا بقى جبنه كريمي مع زبده مع شويه سكر. بصوا هتلاقوا اصلا على ما انا خلصت المقدار كله، الاولانيه بدات تشرب الصوص اللي انا حطيته عليها، وهو ده اللي مطلوب. بحط بقى ايه الصوص ده مش الصوص الكريمي بتاعي، لا ده بس حاجه انا بسقي بيها السينابون اول ما بيطلع، وبروح مغطياه وسايباه شويه حوالي 10 دقايق كده. عايزه اقول لكم بقى نتيجه بتطلع معايا طريه وجميله. بصوا ده بعد ما شرب المقدار اللي انا حطيته، بصوا ارضيته مستويه زي الفل، وقد ايه طري وهش وجميل. بيستوي على درجه حراره 200 على الرف، يكون الرف ناحيه تحت شويه مش في النص. الصوص الابيض بقى عباره عن كوبايه سكر، كوبايه بودره كريمه تشيز بتيجي من عند مستلزمات الحلويات، معلقه سكر بودر، معلقتين سكر بودر اقصد، ومعلقه لبن بودر، وعليهم معلقه جبنه كريمي. الصوص التشيز بتاعي ده، الكريمه التشيز دي اصلا هي بطعم الجبنه مش محتاجه جبنه، بس انا بحطها كاضافه. بصي بقى السينابون بتاعي قد ايه طري، بصي الطبقات مش لازقه في بعضها عشان معلقه النشا اللي احنا حطيناها، طري ومخدوم وشارب بقى الزبده بتاعته كده، وحاجه كده يا جماعة فوق الوصف. هتحسي ان الموضوع صعب وان الموضوع مكلف وان الموضوع كبير، بس عايزة اقولك ان قطعة السينابون دي انت لو اشتريتيها من بره مش هتشتريها ابدا اقل من 50 جنيه بالحجم والجودة والطعم ده.
مش هتشتريها اقل من كده ابدا. الصوص الابيض بتاعي ببدا ان انا احطه زي ما انا قلت، الصوص الابيض ده كريمه تشيز جاهزه من عند مستلزمات الحلويات، وبضربها مع لبن وسكر ومعلقه كريمه تشيز، معلقه قصدي جبنه كريمي، ومعاهم معلقه لبن بودر، وبحطها، واحط بقى صوص اللوتس، الشوكولاته، الكراميل اللي انا بحبه، ما عنديش مشكله. لو عجبتك الوصفه ما تنسيش تشيريها.